نتوما؟ نتمنى تكونوا على احسن حال ان شاء الله. اليوم جبتكم فيديو جديد، ان شاء الله نعدل واحدة مخيطه جديدة. هذا نخليكم معايا وتشوفوا معايا المراحل كاملة ان شاء الله. وبزاف الحاجات كندخلوا ما بيناتها في انستغرام ديالي. اللي ما عندهاش انستغرام ديالي انا غنخليه لها دابا على عبر الشاشة، يعني هو نفس الاسم ديال القناة ديالي، قناة ايبي ايبيسا، يعني هو هذا انستغرام ديالي. اللي بغات تدخل مرحبا بها عندي، كنزل stories يوميا تما، و يعني من غير قناة. انا اليوم غادي نشارك معكم هذا المخيطه هذه بواحد الاسم د واحد العائلة، يعني صوفيا. من هاد المنبر كنوجه تحية لماماها وبنيتها ديالها. هادو مخيطات ديالها، يعني كنعدلهم لها، نعدلها وحده بالنسبة للعايل بنيته ديالها والعايل يوسف. انا غنشارك معكم هاد المخيطات بنيتات، ومن بعد غنشارك معكم ان شاء الله سنو فيديو اللي مورا هذا غيكون مخيطات العايل ان شاء الله. وهاد المخيطات كتعدلوا من لاكاما ديالي. بالنسبة بزاف د البنات كيساقسوني انهما غير الزواق، يعني هادو ما كيتصابنوش، يعني اذا صابنتيها يعني كيتخسروا، هاد غتخسر هادشي اللي كنعدلو فيها دابا. يعني بالنسبة ملي تجي تنعس ولا شي حاجة زوله نزله في واحد القنت وان شاء الله. من بعد ملي كتعدل لاكاما ديالك شي عاد كتنزلها. بالنسبة نكونه ولا نكاما، يعني واحدة جوج. انا غادي نشارك معكم matériel الاولية، عاد نمروا للمراحل ان شاء الله اللي ماجا. خوتي هانتوما كتشوفوا ال matériel اللي غنحتاجوه. كنحتاج هاد الوريدات هادو، ها هما عندي واحدة في الابيض، واحدة في ال rose، واخرى في ال rose. ها هما كما كتشوفوا شريت هادو، شفتوهم في ال rose. عندي هاد السنت هادي في كريمة، عندي هادي في الرمادي، عندي هادي في الابيض، وعندي هادي في ال rose. ها هي عندي هاد النجيمات هادو كما كتشوفوهم، هادي اللي غنكتب بها الاسم. وعندي ورق اخر، هاد مونيكا هادي شحال حلوة كما كتشوفوا، ومسطره والاسم، ها هو الاسم ها هو. وبالنسبة بنات اللي كيقولوا لي فين جبر الاسماء، كتدخل جوجل كتعمل الاسم اللي بغيتي، كتعمل بحال اما para pintar ولا para dibujar، يعني اما هاد الاسم للرسم او للتلوين، يعني باش نلونو باش كيطلع لك الحاجات بحال هذه، يعني بحال هادو كتخرجوا وتقدر تعطي العيال يلونوهم. وبالنسبة لل matériel اخرين اللي دخلت على هاد الشيء اللي عندي شي حاجات جدادين، ها هما غنشاركو معكم. ها هما هادو بنات goma EVA. انا بالنسبة نعطيكم واحد الخلاصة دغيا على هادوما. هادي شريتها انا من ليدل. بالنسبة لهاد corazón وهاد نجيمه وهاد فراشه وهاد الوريده هادي، وهادي يد التاج شريتها مع تشينوس. بالنسبة لهاد الكويخه كاملة عليهم 5 الاورو، وهادي بوحديتها هاد التاج شريتها من تشينوس 5 الاورو، يعني غالية. المهم هادو goma EVA. انا من بعد غادي نشارك معكم كيفاش كيخرجوا الحاجة، يعني بلا ما كتبقى تخرج مطبوع من الانترنت بحال اللي كنت كنعمل انا شحال هادي، وعادك كنطبع على goma EVA عاد خصني نقطع، يعني ما كيخرجوش ماشي بحال هادي. انا غادي مع الفيديو انا غادي نوريكم هادوما كيفاش طريقه الاستعمال ديالهم. وكما كتشوفوا هاد ال maleta هادي ديال pistola، يعني للصق اللي كنلصق بها هادشي كامل. ونبداو بسم الله. اول حاجة غنبدا نقطع الاسم باش نشوف فين غيتعلي. اما غادي نستعمل هادي نستعمل بها الاسم هادي، ولا ديك المذهب راه هو هذاك اللي في الورق هذا. المهم انا غادي نشوف، وعندي بزاف د ال matériel هنايا. المهم انا خصني نعدل في المذهب باش يواتي ديك الشيء اللي عندي، فهمتوا؟ دابا نبداو باش نقطعوا القياس ديال السنته. وهذه مخده، هذه مخده على هذه كنخدم. دابا غنبداو باول حاجة وغادي نخليكم معايا. هانتوما بنات كما كتشوفوا اول حاجة غنقطع هذا الاسم، هاد ليطرات كاملين غنقطعهم، وهذاك غادي نشوف شمن goma EVA غادي نطبع عليه هذا الاسم باش نوريكم اللي غتلصقوهم. بعد غنقطعوا goma EVA عاود حتى هي، ونبقاو الاسماء نوجد الحاجات اللي عندي مهمين دابا، وعادك نمر نتلصيق المخدة ديالي. هانتوما كتشوفوا من بعد ملي قطعت هاد الحروف ديالي. غنقيهم في هاد gomme à EBA، هاد المذهب هذا، حيت جاني مزيون وما جانيش مبعبع فحال الاخر اللي عندي، يعني ما جانيش ناصح فحال الاخر، يعني شي حاجة خصني حليلوه ومزيونه نبنيتها. وبالنسبة نتوما بنات اللي اخترتوا معايا هاد الشيء، حيت انا اقترحت في انستغرام ديالي، قلت لكم انا بنات نعدل واحد المخدات، قلت لكم قولوا لي العائلة شمن لون نعدل لا، والعايل شمن لون نعدل لا، وانتم كان الراي ديالكم والاراء ديالكم اللي غلب، قالوا لي بنيت عملها من ذهب والعايل عمل له منقر. وكنتمنى يعجبكم هاد الفيديو. دابا جبرتوني غادي نلصقهم هنايا، ها هو اللصاق كما كتشوفوا، ها هو غنلصقهم هيدا. ودائما البنات كنقول لكم لصقوا الحروف عكس باش مني تقلبوا، يعني فحال هذا الحرف هيدا، يعني نتوما قلبوه هيدا ولصقوه باش ملي غادي يجيو نقطعوا غيتقطع يعني معاوط هو هذاك. الحقيقة لصقتوه عكس، ملي غادي تجي تلصقوه غيجيك مخالف. دابا بنات مروا غنلصقو هنايا ومن بعد نخليوه يبس شي حاجة، نوجدوا السنته ديالنا اللي غادي نلصقو هنايا في مخده باش نقطعوا هادوما ان شاء الله. دابا خوتي من بعد ما عدلت لصقت الحروف ديالي غنشبروا السنته وغادي نقيسوا شحال غنلصقوا من هنا من هنا هيدا، يعني غنرشموها هنايا، يعني شحال خصني نقطع. شفتوا قد هادي خصني نقطع، قطع زايدة شي حاجة، ملي نلصق ساعة نقطع بحال هادي. نعدلو جوج منا، هايدا كتشوفوا. ودابا الروسه غنقطعو جوج منا، شفتوا بحال هيدا. قطع هادي هنايا، شفتوا كيف كيجيو مزيونين بحال هيدا. هانتوما اخوتي كما كتشوفوا، وقطعت حتى من هاد السنته هادي، قطعت جوج من هادو وجوج من هادو وجوج من هادو وجوج من هادو. وبالنسبة هادو غنعمل بهم ال lasso. دابا كاملين غادي نشدهم فحال هيدا وغادي نعدلهم تحت هاد المونيكا هادي. دابا غنشدهم هيدا. بالنسبة بنات اللي كيسقسيوني قياس، انا كنعدل راسي، ما عنديش شي قياس محدد. بالنسبة كنخدم على هاد المونيكو هذا، يعني كيف ما جاني مونيكو كنخدم عليه، القياس كتعدلو راسك. دابا هادو غنشدوهم، خصني نشدهم هيدا، غنشدهم غير بديك البيستوله بديك اللصق بحال هيدا كاملين غنشدهم، غنعملهم تحت هاد المونيكا هادي فحال ديكور من تحت. عادك غنخدم عليها هاد السينتا خصنا نلصقوها. دابا هادشي كامل كنوجدوه باش منين نشبر ديك البيستوله نبقى نلصقها، نبقى نلصق مرة واحدة. خوتي ها نتوما كتشوفوا دابا قطعت هاد الاسماء اللي كنت لصقت قبيلاتي، ها هما كما كتشوفوهم. دابا غنحاول نشبر دابا ديك البيستوله وغادي نلصق هاد السينتا الاولية، عاد غنلصقوا هادو، عاد لصقوا هادوما، عاد لصقوا الاسم ان شاء الله، ونزيدوا عليها شي تعديلات هيدا ونعطيكم النتيجة النهائية ان شاء الله. خليكم معايا في الفيديو. بعد ما لصقنا هذه على مخده، دابا غنشبرو. خصني نقطع واحد هذيك مدورة باش نلصق فيها هاد ال lasso هذا، باش اللي غادي تجي ملصقه في المخدة ونلصق فيها ديك المونيكا ان شاء الله. خليكم مع الفيديو غتشوفوا المراحل ان شاء الله. من بعد ما قطعت ديك الحروف ديالي، دابا غنحاول انا عوضتهم هنايا في هاد السينتا باش نشوف القياس ديالهم باش غادي نلصقهم ان شاء الله، ونعدلوا هاد السينتا هادي. وديك الساعاتك غادي نشبروا وغادي نلصقوا الحاجات ديالنا شوية بشويه. ودابا غنوريكم هاد الكاغيط هذا، به غادي نقطع ديك الدواره، وديك الدواره غنقطع نشبر هذيك ديال ال lasso د السينتا وغادي ندور عليها وغنقطعها فحال هادي كما كتشوفوا بهادي، باش غادي نلصق هادوما هاد السينتا هادو، وفيها غتجي لاصقه ديك مونيكا وكتجي منظر ديالها رائع بنات. ونصحكم تعدلوا هاد مخدات لوليداتكم، كيجيو ما شاء الله كيحمقوا. دابا من بعد ما لصقنا فيها هاد السينتات هادو ولصقت فيها حتى هاد المونيكا هادي ديالنا هاد الدمية، دابا غادي نشبرو. خصنا نلصقوها في مخده. هانتوما كما كتشوفوا داكشي ثابت وملصق مزيان ومعدل، يعني خصكم غير شي حاجة العزيمة. وهادشي ساهل الصراحة بالنسبة للبنات اللي كيعجبها الاعمال اليدوية، وهادشي صراحة ساهل ما فيهش تماره، تينا كتعدل الحاجة وتينا كتبغيها ما شاء الله. بنات هانتوما كما كتشوفوا جبرتوني كملتها، عدلت هادو، ما بغيتش ندخل هذيك المذهب، ما جاشي مع هاد المذهب هادو الحروف، عملت لهاديك الجويهرات جاو مزيونين. ها هما الحروف ديالي عندي ملصقين. هاد ال corazón هذا قطعته بديك الماكينة اللي شريت اللي قلت لك د goma EVA، يعني شي حاجة كتجي مزيونه ومتوله. الوريدات ديالي انا لصقتهم، عملت لهم ديك الجويهرات، جا المنظر ديالهم حتى هما رائع كيحمقوا. وكنتمنى بنات يكونوا عجبكم هذا الفيديو، عجبكم هادشي اللي كنعدل، شي حاجة بسيطة ومزيونه وفي حق وليداتنا نعدلوا لهم نزينوا لهم البيت ديالهم. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. اللي عجبه الفيديو ما تنساش تشترك معايا في القناة ديالي اذا كانت اول مرة كتشوف هذا الفيديو. مرحبا بكم معايا كاملين خوتي. ها هما نتوما كتشوفوا وصلنا لاخر الفيديو. ها هي مخده ديالي كما كتشوفوها، كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم. وقلت لكم اللي باقي ما شاركتش معايا في قناة واللي كتكون اول مرة كتدخل عندي، ما تنساش تعمل لايك وتشترك معايا في قناة وتضغط الزر على الجرس باش يبقى يوصل لك كل جديد. وكنتمنى يكون كنزل لكم واحد محتوى مزيون ويكون كيعجبكم وكتستافدوا منه. والصراحة انا كنعدل لكم هادشي من قلبي، وكنتمنى بنات بارطاجيو videos مع شي صاحبتك شي اختك، هذا قولها هاد مخده مزيونه تستاهل تكون عندنا ان شاء الله. كنتمنى دائما يوصلكم فيديوهات ديالي في احسن احوال ان شاء الله، ودائما غنبقى ننزل لكم الجديد. مع السلامة.